السلام عليكم. في الفيديو التاني ديال هذا النهار غادي نديرو لا فيديو على لي ليميت ديال لي بارتي اونتي ديال هادو، وكاينه اوسي واحد لا ليميت ديال الكوس. المهم غنشوفو كيفاش كنتعاملوا مع لي ليميت اللي فيهم هاد لا بارتي اونتي. نبداو ليكزارسيس ديالنا تيقول trouver les limites suivantes ou dire s'il n'existe pas. قال لك لقاو هاد لي ليميت، هاد لي ليميت وإلا ما كانوش قولوها. نبداو بلا ليميت الاولى، ان pour la limite quand x est envers 0 ديال x cosinus 1 sur x. اش عندنا؟ قلنا pour tout x اي x appartient à R نجمع ان القيمه المطلقه ديال x كوسينوس 1 sur x. غادي نديرو هاد لا ليميت غنحسبوها بديك الطريقه ديال سميتو. غادي نديرو ليها مثلا شي عدد اكبر، عدد اكبر وعدد اصغر، وتكون هاد x كوسينوس 1 sur x هنايا. وغنحسبوا هاد الليميت ونحسبوا هاد الليميت. مثلا لقينا هنا 0 فان التاجر غتكون 0 هاد الوسطانيه. غنديرو نفس الحاجه هنايا، ان القيمه المطلقه ديال x كوسينوس 1 على x صغر من اشنو؟ صغر من القيمه المطلقه ديال x. هادي اش كتعني؟ اشنا كوسينوس ديال شي حاجه بين اش محصوره بين 1 وناقص 1. محصور بلاتي نكتب عليكم. هاجي نكتبوها كاع بكتابه اخرى باش تفهموها. كوسينوس 1 سور x محصوره بين x وبين موان x، راه نفس الحاجه. هاجي وهاجي راه نفس الحاجه. المهم نورمالمون كنكتبوها هكا، ان ليميت ديال هاجي راه تؤول الى 0. ليميت ديال x ملي x كتكون غاديه ل0 راه هي 0، وليميت ديال موان x ملي كتكون x غاديه ل0 راه هي 0. راه ساهله، يعني ان الليميت ديال هادي للوسط راه حتى هي 0. ليميت ديال x كون طون فيغ 0 ديال x كوسينوس 1 سور x راه حتى هي 0. مزيان. ندوزو الليميت الثانيه ديال ليميت الثانيه اللي هي ليميت كون x طون فيغ 0 ديال x لا بارتي اونتي ديال 1 سور x. واشنا هي الحاجه اللي داك النهار سولتني واحد البنت على اشنا هي هاد البارتي اونتي ديال البارتي اونتي ديال شي حاجه. المهم هي واحد الحاجه في الرياضيات اللي معرفه، اللي عندها القواعد ديالها ومعرفه بهذا الشيء. عندك البارتي اونتي ديال x محصوره ما بين اشنو؟ محصوره ما بين x وموان x ناقص 1 و x. ما تدبوش راسكم باش زعما تقلبوا عليها. هي واحد المقدار رياضي معرف بهذا الشيء. هاد القاعده هي باش بغينا نخدموا في هاد الليميت. الا جينا نطبقوها هنايا اش غادي نلقاو؟ ان البارتي اونتي ديال 1 sur x صغر من 1 sur x وكبر من 1 sur x ناقص 1. هنايا عندنا جوج دابا خصنا نضربو في x، ولكن عندنا جوج الحالات. ان يقدر يكون هذا x موجب ويقدر يكون سالب. فغادي نديرو لي كان اللي عندنا. عندنا سي الا كانت عندنا x كبر من 0، الوغ اش غادي نديرو؟ غنضربو x هنايا x راه موجب. الا ضربنا x في هادشي اش غادي يعطينا؟ غيعطينا 1 موان x صغر من x في 1 sur x هنايا 1. et donc
اي دونك ليميت ديال هادي ليميت ديال اكس لا بارتي اونتي ديال 1 سور اكس اش كتساوي؟ فهي كتساوي واحد، ملي اكس تيكون غادي لزيرو، مع ان اكس كبر من صفر. درنا هنا فصل الحالات، درنا الحاله فين تتكون اكس كبر من غنديروا الحاله فين ملي تتكون اكس كبر من زيرو وملي تتكون اكس صغر من زيرو، ونحسبوا لي ليميت في كلتا الحالتين. هي حسبناها لقيناها هي واحد. غنشوفوا في الحاله الثانيه اش غتعطينا. غنحسبها حداها ان في الحاله الثانيه، هذه الحاله الاولى، غنديروا الحاله الثانيه سي اكس الي انفيريور ا زيرو. اش كيطرا؟ الوغ ان الا ضربنا في شي عدد سالب فان هادو كيتقلبوا، هذا كيجي لهنايا وهذا كيمشي لهاد الجهه. غتولي لنا الوغ 1 انفيريور ا اكس لا بارتي اونتيي ديال 1 سور اكس صغر من ا موان اكس، صغر من ا موان اكس. الا حسبنا لا ليميت، حسبتي الليميت ديال ا موان اكس كون اكس يطون فيغ زيرو فغتعطيك واحد. الليميت ديال واحد ملي اكس كتكون غاديه لزيرو فهي واحد، يعني الليميت ديال الوسط فراهي حتى هي كتساوي الليميت كون اكس يطون فيغ زيرو ديال اكس اصغر من الصفر ديال اكس لا بارتي اونتي ديال 1 سور اكس تساوي واحد، يعني متساويين. يعني لا ليميت كون اكس يطون فيغ زيرو في كلتا الحالتين فهذه كتساوي واحد. ندوزو لا ليميت الثالثه اللي كيقول لنا فيها بلاتي نسيت ما درتش عندنا، نسيت ما كتبتش هنايا بلي ا اي بي بجوجهم راهم اكبر من الصفر، كلهم راهم موجبين، كلهم بوزيتيف. هنا ليميت كون اكس يطون فيغ زيرو ديال اكس على ا في لا بارتي اونتي ديال بي سور اكس. غنحسبوها ليميت كون اكس يطون فيغ زيرو ديال اكس sur 1 على في لا بارتي اونتيي ديال b sur x، مع ان a et b sont positifs. كنبداو كيجينا بالتعريف. هاد لا بارتي اونتي قلنا معرفه بديك القاعده، هي اللي باش كنبداو دائما ان لا بارتي اونتي ديال بي سور اكس محصوره بين اشنو محصوره بين بي سور اكس موان 1 و بي سور اكس. وكذلك هنايا كاينين جوج الحالات. كاين الحاله قلنا هذه بوزيتيف، بوزيتيف ما عندناش فيها مشكل، بقات لينا هاد اكس واش موجبه او لا سالبه. فغنديرو حتى هي نفس الحاجه كما الاول. غنديرو جوج الحالات فاش تكون هذه بوزيتيف وفاش تكون نيجاتيف. سي اكس الي supérieur à 0، وغنديرو الحالة الثانية فاش تكون x إلى inférieur à 0. بالنسبة لهاد الحالة فعندنا إلا ضربنا في عدد موجب فما غاديش يتغير الترتيب ديال هذا، غتبقى لنا x sur 1 مضروبة في b sur x moins 1 هنايا inférieur à x sur 1 في la partie entière ديال b sur x هنايا x sur 1 مضروبة في b sur x. كتمشي b مع x مع x كتبقى لينا هنايا b sur 1. دو هنايا الى حسبتو هنايا غتمشي لينا هادي x مع x غتبقى لينا b sur 1 moins x sur 1 inférieur à x sur 1
مضروبة في لابارتي اونتيي ديال بي سور اكس صغر من بي سور ا. فغنحسبو الليميت هنايا ونحسبو الليميت هنايا الليميت كون اكس ايطون الليميت ديال اكس الليميت ملي اكس كتقول لزيرو ديال بي سور ا. بي سور ا راه عدد حقيقي بحال واحد بحال جوج بحال ثلاثة. الليميت ديال شي عدد حقيقي ملي اكس كتكون غادي لزيرو فهو نفسو داك العدد الحقيقي، يعني بي سور ا. هنايا الليميت ديال هادي ملي اكس تيكون غادي لزيرو، هنا نعوضو هادي لزيرو تتبقى لينا بي سور ا، يعني الليميت ديال هادي هي بي سور ا. الليميت ملي اكس تيكون غادي لزيرو و اكس كبر من زيرو هي ديال اكس سور ا لا بارتي اونتيي ديال بي اكس تساوي لينا هي بي سور ا. نشوفوا الحالة الثانية. si x il est inférieur à 0 هنا الى ضربنا في شي عدد سالب فهاد لي بورن هاد الحدود كيتبدلوا، فغادي تولي لنا هنايا هي بي سور ا x sur 1 في la partie entière ديال b sur x في x sur 1 ديال b sur x moins 1 d'où غتلقاو b sur 1 ديال x sur 1 ديال la partie entière ديال b sur x في b sur 1 moins x sur 1. غنحسبوا الليميت هنايا وتحسبوا الليميت هنايا الليميت راه هي بي سور ا باينه، وكذلك هنايا هي بي سور ا، يعني الليميت ديال هاد الوسطانيه x tend vers 0 quand x il est inférieur à 0 ديال x sur 1 la partie entière ديال b sur x تساوي b sur 1. فهنايا وريت لكم زعما غير كيفاش تقدروا تخدموها. كاملين لي ليميت ديال هاد لابارتي اونتي كيتخدموا بهاد القاعده بديك القاعده ديالها هكاك باش كتبداو صافي. المره الجايه غنجيب لكم دي ليميت ديال البارتي اونتي وغادي يكونوا صعاب بزاف، صعاب نيت. هادو درتهم لكم غير زعما باش تعودوا عليهم وصافي. وشكرا للمشاهده والله يسر الجميع.